السلام عليكم، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي نسمة هبه. قبل ما نبداو la vidéo نقول كامل المشتركات جدد اللي دخلوا معايا la chaîne، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة على الاشتراك وان شاء الله تعجبكم القناة. وهنايا بديتها لكم من la crèche في الصبيحه. هنا كانت 9، حطيت بنتي في la crèche واني خارجه، الدنيا مسيقه و l'eau de javel، الله الله، يعني la crèche ما شاء الله نقية هايلة. وهنايا حبيت ندي الحديد اللي بنتي دارت لي فيه الالوان والخشيبات هذوك، كاين واحد هنايا يسقم هذو الحاجات، donc ديتها له باش يخدمها لي. وهنايا كانوا عندي حاجات خصوني، شريت الصابون البلدي وحاجات بزاف كانوا ناقصيني للدار، ليا حاجات ليا انا. وهنا كنت جايزة لقيت الطوماطيش، عجبتني واحد الطوماطيش نقول لكم هايلة، هذه تاع boîte بلاستيكيه تاع بسكره، شابه حمراء وشدها روحها، واش نقول لكم تاع صوص هايلة. شريت 10 كيلو باش ندير العوله parce que اللي عندي استهلكتها كامل، قلت هذه نخبيها رمضان اذا حاب ربي. وكنت جايزة عند الحوات، شريت كيلو تاع حوت. وهنايا لقيت هذايا ال dorade، هذاك ال dorade والفوقه وهذاك le même dorade هو جاي بالغوج، كنتم تشوفوا قال لي اسمه rouget، الحقيقة jamais ذقتو، donc شريت منه وقلت نسيه علاش لا. وهنايا جا زوج داني ورحنا supérette، حبيت نقضي القضيان شهري mais ماهوش ما قضيتش يعني vraiment كلش parce que كان حاجات بزاف نقصوني وخصوني قبل ما نقضي هذا القضيان وكنت شاريتهم، donc كملت برك واش كان خاصني. كان حاجات اساسية اللي لازمين، الباقي الحق البقوليات وعدس لوبيا حميصه هادو كاع كانوا عندي في الدار. شريت واش كان خاص. les pâtes كانوا خاصيني بزاف، انا les pâtes نحبهم نموت عليهم وبنتي تاني تحبهم، surtout في الليل نديرهم لها تبات شبعانه. واش نقول لكم كاين حاجات des fois هكا ما تحبش تاكل واش كون طيبة ولا ندير لها les pâtes. وهنايا شريت الروز كان قعد لي شوية ماشي حاجة، زدت شريت روز باش نديرو في الليل ان شاء الله مع الحوت اذا كتب ربي. وهنايا لقيت يا بنات، شوفوا هذا الماجيك، بعد نحكي لكم عليه، noir جديد essentiel، اذا لقيتوه غير شريوه من بعد نحكي لكم عليه، لازم له وقت spécial غير ليه. شريت بينغو هذا عن بالكم بالي قاصح على bref. وهنا رحت نشري سيدو هذا anti-tache اللي ما نغسل به حويجه تاعتي، لقيتو 17000 alors que ال prix تاعو هو 15000، ما شريتوش. هذه هي المقاطعة، السومه ما عجبتنيش ما شريهاش. هنا كنت حاشي هذا ايسيس تاع 2 litres et demi، ومن بعد تفكرت بالدخله دايرين pack تاع ايزيس مع sachet هكا تاع poudre gratuite، et ben رحت جبتها، عجبتني حسيت روحي درت l'affaire. وانا رحت نشري شوية الياغورت لبنتي، انا ما ناكلش الياغورت وزوج تانيك ما ياكلهمش كامل، donc شريت لبنتي برك هذا ما كان. شريت فروماج هذايا، وهادو مال القرع تاع ياغورت نديهم لها من la crèche، تما ندير حساب تاع سمانه، كل سمانه نعاود نشري لها باش تديهم مع la crèche شوية Candia choco. وهذا ما كان. شريت ثانيك زبدة، حاجات بزاف هكذايا، وولينا للدار. هنايا كنت شاريه les gobelets البنات parce que درت حسابي بلي طوماطي شريتها باش نوجد العلا، راكم على بالكم. شريت هذا التاست، هاوليك البينغو، هاوليك الايزيس، هذا ماجيك يا البنات. شتو قد ما حكيت لكم على ال marron هذا فاتو بزاف بزاف بزاف، واحد الريحة ما ماشي normal، هايلة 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 بزاف. شريت صابون حجره يفي بالغرض حاليا، ما بيد ما نلقى سومه الاخر بسومتو نشريها. شريت تويسكو parce que الحليب ما نحبوش بيض، alors شريتو باش نشرب حليب هكا بشوكولا. شريت زبدة هذيك لابيل، les pâtes شريت 4، وتانيك هذيك تقطعت لي دويده. شريت سكر شاريه تاع 5، زدت هذيك برك زيادة parce que كنت نخدم في القارص ولا استهلكت بزاف سكر، زدت شريتو زيادة en cas où. شريت الخميره تاع الخبز، الفروماج هذا تاع وليد بزاف هايل، fromage fondu يجي مالح وبنين. وشريت لها الياغورت نوعت شوية، بدي ما تحبش بزاف هذاك تاع اللي فيه هذوك les fruits من داخل كلش نحيهم ما تحملهمش، ما شريت شوية كاطو وهذو مع الياغورت. وهنا البنات راني نصور وني نشوف بلي الحالة راهي قليله، حاجات بزاف ناقصين وما فقتش انايا، حتى رحت فيريفيت ال ticket caisse، ما نلقى لا خميره، ما نلقى زيت، ما نلقى لا الخل، الجل تاع اليدين، هذاك Force Express تاع اللي نحي الدهون ما لقيتوش. فقت بلي المراة اللي تخدم في la caisse تماك supérette ما عطاتهوليش، donc العشية راح زوج وعاود جابهم لي. Voilà l'essentiel تفكرتهم هذا ما كان، parce que حسيت الدنيا راهي قليله وراهم قضيان، والحمد لله اللي نسيتهم عندها ما نسيتهمش في بلاصة واحدة اخرى. Voilà frigidaire كيفاش نيتوايتها، انا قبل ما نقضي القضيان تكون frigidaire نيتوايا، ماشي نجيبو بعد تخلط لي، قبل ما نروح نقضي نيتوايها كامل بالخل، نغسل هذوك السليلات. كازي دارتو spécial yaourt، واحد دارتو les fromages وال thon crème fraîche، لتحت واحد spécialement تاع الكافي، قهوة زبدة معجون هذوما، والاخر spécial تاع الطياب فيه خميره تاع الخبز، tomates conserve، هريسه. هذا ما كان تما كل واحد ينظم كيما يحب. هنا رحت directement بديت بهذايا ال rouget ولا ال dorade هذايا، بديت نقي فيه، نيتوايتو très très bien. هذوك الريسان كان واحد القطع شمه تحت الحوت عند الطاقه، خبيتهم لها بجهة، قلت كي يجي زوجي يحطهم لها بعيد parce que مش حبيتها توالف تولي تجيني هنايا. هنايا نحيت له هذاك الاخر تاعو، l'essentiel نقيتهم très très bien وحطيتهم في un porte-manger parce que مانيش حنطيبهم اليوم. شريت حوت لليل هذا، قلت كاش نهار نديرو في الكوشة مع الخضرة هكذايا ونشارككم بالوصفه. انا لقيت الحالة bien، ما حبيتش كاع نشم ريحه الحوت ب l'eau de javel بال Omo، parce que الزوج ما يحملش ريحه الحوت في الدار وما يحبهاش كامل، يحب ياكلو mais الريحة تاعو ما يسوبورتيهاش. نقيتها نيتوايتها قبل ما يجي، شوفوا الدنيا راهي تشعل ما شاء الله. ورحت directement للطوماطيش. bien sûr كي ندير حاجة كيما هكا لازم نديرها على نقا. طوماطيش هايلة هايلة هايلة، كما كنتو فيها حميمه راه واش نقول لكم. هنايا هذه الغسله الثالثة ولا الرابعة غسلتها très bien parce que القشور رانا رايحين نرحيوه معاها، غسلوه très bien ديروا في حسابكم. ودرت الخل باش désinfecta. هنايا جبت هذه القدرة الكبيرة وجبت هذه la planche تاعي وبديت نقي الطوماطيش. اذا صغيرة قسموها على زوج، واذا كبيرة قسموها على 4. voilà كما راكم تشوفوا، وحطوها تماك. هنا راني نواسي فيها. هذه قسمت النص، درتو طوماط عادية باش طيب بها هكذا ان شاء الله في رمضان، ولا ندير فيها جاري ولا n'importe، au lieu ترابيو طوماطيش تستعملوها. ونص الاخر درتو صوص تاع بيتزا برك. هنايا كنت قضيت ravitaillement، كنت مازال ما قضيتش خضرة، وغدوه ان شاء الله يقضي لي الزوج الخضرة. donc معليش هذاك الجهة حطيتها بقديره وغطيتها، قلت غدوه كي نشري ان شاء الله البصل وكلش، parce que البصل لازم لها quantité شوية. قلت غدوه كي يشري لي نخدم صوص تاع بيتزا، وخدمت la sauce tomate بديت بها هي الاولى. هاي لك هذه خليتها تاع البيتزا انا غالقه عليها. وهنايا بجهة اللي خدمتها هنا واش درت لها ملح وشوية زيت ودرت لها فلفل عكري. فلفل عكري تقدروا تستغناو عليه، وخليتها طيب très bien حتى تقالت، parce que انا نحبها concentrée، ما نحبهاش هكاك معمره بالماء وخلاص، درتها concentrée. هنا السريبتات كما خدمنا بالحوت وكلش، غسلتهم درت لهم كريستو وال Omo javel والماء السخون يغلي، خليتهم يترنخوا كاع سلابت اللي في الكوزينة، غسلتهم très bien الليل كامل، والصباح نعاود نزيد نقرصهم. وهنايا البنات تدبيره هايلة، ندير قديره هكا كي نكمل كاسرونه ندير فيها الماء وندير فيها la vanille ونخليها تغلي، هذيك ريحه الحوت نحيها من الدار كامل. سيو تدبيره هذه ورجعوا لي خبر. هنا سيقت فحفحت الكوزينة تسيقها باش نقول لكم، سيقتها خرجت لها قلبها. وهنا كما راكم تشوفوا راه يطلق في هذيك البخار وريحه الحوت راهي تروح. هنايا رحت جوزتها la chambre تاعي في ال hall كامل بخرت به وريحه الحوت ما ولاتش كاينه. ان شاء الله تعجبكم التدبيره هذه. والطوماطيش تاني شوفوا واش درت، نحيت حبات اللي كانوا vraiment يابسين وحمر تاع الشلاطه ولا تاع حميص ولا، وهذه الصغيرة كامل حطيتها في une boîte صغيرة. هذه tomates cerises نموت عليها في les salades هكا، تحطيها من الفوق تزوقي بها. يعني في الطوماطيش هذه 50 mille. شوفوا واش درت بها، les gobelets خرجت لي قريب 60 gobelets ما شاء الله، يعني الحمد لله. و voilà هذه خليتها هذيك la sauce تبرد كما راكم تشوفوا، وغلقت الغاز هنايا سنترال، وراني وريت لكم كوزينه كيفاش باتت. تصبحون على ما تتمنون، غدوه ان شاء الله بسلامه.